سلام الخوت، vlog اليوم من سوق بيع العصافير في أكادير. نهار مختلف دوزتو بين الزقزقة والألوان الزوينة. كل عصفور فيه سحر خاص وكيشد الانتباه ديالو بطريقته. الدورة في السوق كانت عامرة حركة وحياة، والناس كيتفرجوا كيتسناو يلقاو العصفور اللي يعجبهم. وماشي غير العصافير اللي كيتباعوا، حتى الادوات ديالهم كاينين، الاقفاص والالعاب والحبوب اللي كياكلوا العصافير. ومشيت حتى عند خويا ادم اللي ديما كنشري من عنده العصافير، بغيت نشوف واش عنده شي جديد ولا شي نوع مميز، ولقيت عنده بزاف ديال العصافير، الفيشر والروز المولينا وتا ال cockatiel. وتلاقيت حتى بالمولينا، عنده عمرهم 24 يوم وباقيين صغار، وبدا كيشرح ليا على النوع ديالهم وعلى الطفرات ديالهم. معلومات زوينة لاي واحد كيهتم بهذا المجال، ولكن انا déjà هاد الانواع كاملين عندي وبغيت شي حاجة مختلفة وجديدة، وهاد الشيء علاش ما شريت اليوم والو. قلت اليوم غير نتفرج، ولكن يمكن المرة الجاية ما نرجعش بيدي خاويين. خليو توقعاتكم شنو ممكن نزيد المرة الجاية. الى عجبكم الفيديو ديروا like، بارطاجيوه مع اصحابكم، وما تنساوش تدعموا القناة بال abonner.